بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن ازاي ننحت الاير جوه الزي برش ستيب باي ستيب. فبدون كلام كتير يلا بينا نبدا. في البدايه هنروح على السب تول ونختار اي 3 دي مش وليكن كيوب 3 دي وهندوس كليك ونسحب لتحت، هندوس تي بعد كده اف عشان يفريم الموديل بتاعنا. طبعا لو بصينا على واير فريم بالشيفت اف دلوقتي هنلاقيه مش مظبوط، مش عايزينه بالمنظر ده، عايزين كيوب. فاول حاجه هنروح نعملها ان احنا نقول له ميك بولي مش 3 دي، فهدوس عليه كليك وبعدين نروح من initialize ونخليه كيوب، هدوس كليك بالشكل ده فهيديني كيوب بالمنظر اللي موجود قدامنا ده كده. اتاكد ان انا واقف هنا من الفرونت وهنسكيل داون في الاكس للموديل بتاعنا حوالي يعني 0.35 بالشكل ده كده، ونسكيل اب الموديل بتاعنا بالمنظر دوت كده. اوكي، يبقى عندنا الكيوب بتاعنا بالشكل ده كده. تمام، جميل جدا. طيب انا هشيل اللاين اللي في النص، فهاجي بالزي موديلر او ندوس بزد ام على الكيبورد، وعلى الايدج ده اقول دوس الت كليك عشان نشيل اللي في النص ده. بعدين هاجي من التوب فيو كنترول وهماسك الجنب اللي هنا ده، كنترول كليك عشان يونيفرسال ماسك. بعدين هعمل روتيت لي، فخلونا نعمل روتيت بالشكل ده، بس طبعا الجزم هنا مش ظابط، فهاجي ادوس الت كليك نسحب لحد هنا كده، كده نعمل روتيت بالشكل ده كده. يعني ممكن مثلا تبقى الدرجه يعني 15 درجه مثلا او حاجه شبه كده. تمام، بعدين هاجي على البوينتس دي وننزلها تحت شويه، نيجي على البوينتس دي نطلعها لفوق بالشكل ده، والبوينتس دي بتبقى معانا بالمنظر ده كده. نريست الجزمه، ودايما الودان بتبقى مايله شويه بالمنظر ده، وهنموف بالموف براش كده بوينتس بسيطه لحد ما نشيب شكل الودان الى حد ما تبقى حاجه شبه كده. زي ما انتم شايفين هنا هو الشيب بتاعها مش طالع ستريت ولكن هو جاي بميل كده، فاحنا المفروض يبقى عندنا الميل ده. فاحنا يا اما نعملها بالموف او ممكن نروتيت الموديل بالشكل اللي موجود قدامنا ده كده، يعني حاجه بسيطه. ونماسك البوينتس دي ونزقها عندنا بالشكل ده، والبوينتس دي نزقها لفوق شويه كده. تمام، وطبعا ديت هتتجاب اللي هنا كده. اوكي، جميل جدا. بعدين هاجي من الظهر، طبعا ده الوش بتاعنا، يعني زي ما انتم شايفين كده ده الوش الخارجي للودان وده الجزء اللي جوه. فخلونا نيجي بالزي موديلر تاني واقف على البوينت دي وهدوس سبيس واختار سبليت، دوس كليك ونسحب بالشكل ده كده. اقف على الفيس ده، دوس سبيس اكسترود بولي جروب اول، كليك ونسحب لبره كده كام مره بالشكل ده كده. وهنشيل الكريسنج، نروح من الجيومتري نروح على الكريس واقول له انكريس اول عشان ما يبقاش في اي كريسنج. لو دوست دي على الكيبورد عشان اشغل الدايناميك سب ديفيجن هيقول لي الرساله دي، هقول له اولويز يس اللي هي الدايناميك سب ديفيجن من هنا من الجيومتري دايناميك سب ديفيجن. يبقى الموديل عندنا بالشكل ده كده، ولكن احنا عايزين نبدا نظبط فيه شويه حاجات، فخلونا نبوش شويه الاجزاء دي لفوق كده وديت لتحت بالشكل ده كده. خلاص، ممكن نيجي بالزي موديلر نعمل تو لوبس هنا كده فيدينا موديل للودان بالشكل ده. جميل جدا. هنشيل الدايناميك سب ديفيجن وادوس كنترول دي مرتين فيدينا شكل للودان بتاعنا المبدئي بالمنظر ده. ممكن نبدا ان احنا ايه نظبط في الشيب بتاعتنا شويه، بوش نميلها شويه اكتر بالشكل ده كده. اوكي، بالمنظر ده كده. تمام، جميل جدا. بعد كده هنيجي بالكلاي بيلد اب. انا بحب اخلي الرول ديستانس بتاعها 5. لو جينا من الستروك ورحنا على موديفايرز ونخلي رول ديستانس 5، بحب ان نخليها كده بحيث ان هي تديني شكل الطف شويه. بعدين هاجي من الجزء اللي قدام ده وبالالت وابدا ان انا اكل الاجزاء بتاعتي من قدام شويه كده. تمام، احاول ان انا انجل الاير بتاعتي او الموديل بتاعي بحيث ان هو يبقى ليه سلوب جاي من قدام رفيع ومن ورا اسيب الثيكنس زي ما هو الى حد ما يعني فور ناو. تمام، زي ما انتم شايفين احنا شغالين على حاجه لو شويه في السب ديفيجن وفي البوليجونز، فيعني عشان تسهل علينا الدنيا شويه. بعدين هنيجي من ورا نعمل نفس العمليه برضو، وهيجي بالالت وابدا ان انا اكل الاجزاء دي، وممكن من غير الالت نزود شويه كتله هنا كده بالمنظر ده بالالت، وابدا ان انا اكل الاجزاء اللي ورا دي كده. ممكن نزود سب ديفيجن دلوقتي مرتين كمان، هي دلوقتي 3 فممكن نخليها 5 بالشكل ده كده. وهاجي بالالت وابدا ان انا اكمل اللي انا لسه بعمله، والحته دي هبدا ان انا ازود فيها كتله عشان يبقى فيها بلند ما بينها وما بين البلين الاساسي للودان بالشكل ده كده. ديت بالالت وبالمنظر ده كده، الحته دي نزود فيها بالشكل ده كده. تمام. طيب لو جينا من الفرونت فيو بتاعنا كده هنلاقي ان الودان بتاعتنا شكلها مستقيم، وده مش المفروض انه يبقى صح. فخلونا ننزل بالسب ديفيجن لحاجه بالمنظر ده كده. هاجي بالموف براش واكبر السايز وابدا ان انا ابوش الجزء اللي تحت اللي جوه
ونبوش الجزء اللي فوق لبره شويه، ممكن نطلع بالسب ديفيجن لحد مثلا 3، بوش الجزء اللي جوه كده، ومن هنا كده نبوش ديت شويه لجوه، والجزء اللي فوق ده نبوش لبره بالشكل ده كده، بحيث ان هي تبقى جايه بكيرف شويه، يعني ده شكل الودان بالمنظر ده كده. تمام، من تحت نزقها لجوه بالشكل ده كده. اوكي، ونبدا بقى نشيب شويه فيها اكتر، بحيث ان هي تبقى شكلها شكل ودان بجد. طبعا احنا بنروح ونيجي ما بين السب ديفيجنز، بحيث ان احنا نقدر ناخد احسن كنترول ما بينهم كلهم. نرجع كده، بعد كده نطلع السب ديفيجن بتاعتنا، هنجيب السموث برش وابدا ان انا سموث كل دول بالشكل ده. نجيب الكلاي برش بتاعتنا وبالالت، وابدا ان انا اكل شويه هنا عشان نخلي السلوب ده او نخلي السيرفيس ده الى حد ما يبقى سموث شويه. كان نجيب الشيفت ونشيفت كل ده. تمام، دي المرحله الثانيه بتاعتنا. بعد كده نبدا نزود فيها تفاصيل اكتر. بعد كده هنعمل الحفره اللي موجوده جوه هنا كده، موجوده هنا وموجوده هنا خلاص، وموجوده المفروض ان هي تبقى هنا كده. اوكي، فهنيجي على الموديل بتاعنا وهاجي بالكنترول ونعمل ماسك بالشكل ده كده، ننفرت الماسك، وهاجي بالموف جزمه بتاعنا ونيجي على الشيفت كده ونبوش ديت لجوه، كبر شويه الماسك ده وخليها فوق عندنا هنا كده، ممكن نصغر شويه كده، خليها عندنا بالشكل ده كده. تمام، نشيل الماسك، نرجع للدرو، وممكن بالموف برش مع الاكيو كيرف، ونبدا ان احنا نبوش ديت لجوه شويه كده. ممكن نسموث اللي احنا عملناه ده بالمنظر ده كده. وطبعا احنا في الفتره دي ممكن بقى نقعد نزود سب ديفيجنز كتيره، ولكن خلينا ان احنا نقلب الموديل لدايناميش. فهدوس على الديليت لور ديت هنا كده، وهنروح على الدايناميش هنا، وهدوس دايناميش، ولكن ممكن نعلي الريزوليوشن شويه وندوس دايناميش، فهيدينا موديل بالشكل ده. ممكن نعلي الريزوليوشن اكتر سنه وندوس دايناميش، فيدينا موديل بالمنظر ده كده. اوكي، طيب جميل جدا. بعدين خلونا نعمل الجزئيتين دول. في عندنا هنا تو بادز هنا وهنا، لو بصيتوا هنا هتلاقوا في باد هنا، وهتلاقوا في باد هنا برضو، وهنا وهنا بالشكل ده، وهتلاقوها هنا وهتلاقوها هنا كده. فهنيجي بالانفليت برش، وفي الحته دي كده خلونا نعمل نقطتين هنا كده، ونعمل هنا برضو بالشكل ده حاجه بالمنظر ده كده. تمام كده، احنا ايه عملنا التو باد بتاعتنا. بعدين هاجي بالكلاي وبالالت، وابدا ان انا افصل الحته دي كده، ونعمل لاين بالشكل ده. لو نعمل لاين كده، اللاين ده المفروض ان هو يبقى جاي لورا وجاي هنا كده. لو بصينا عليه من الزاويه دي، فالمفروض ان هو ممكن احنا نزود الريزوليوشن بتاع الدايناميش شويه كمان. وهنيجي مثلا بالدام ستاندرد، ونبدا ان احنا نكارف كده لاين لجوه بالشكل ده خلاص. ومن هنا برضو نفس الكلام بالشكل ده كده. نيجي بالموف ونبوش ده لجوه شويه، هيجي بالمنظر ده كده، ونطفي الاكيو كيرف شويه ونبوش ديت هنا كده. المفروض ان دي تبقى طالعه لفوق ودي نازله لتحت، جايه كيرف بالمنظر ده كده، والنقطه دي داخله لجوه ودي خارجه لبره لو بصينا عليها من الزاويه دي. وعندنا برضو الجزء ده داخل لجوه، عملنا بوش كده ليه خلاص بالشكل ده كده، داخل لجوه معانا المنظر ده. تمام جميل جدا. طيب خلونا نيجي نركز شويه على الجزء اللي هنا ده. فهنيجي بالالت بالستاندرد برش او اي برش عامه يعني تدينا الايفكت ده. ممكن حتى بالكلاي، وابدا ان انا اكل شويه عندنا هنا كده، ونشتغل على اللاين ده. اللاين ده زي ما انتم شايفين هنا كده، هو المفروض ان هو يبقى جاي واخد السيرفيس بتاعه بالشكل ده كده. فاحنا ممكن ان احنا نخلي الجزء ده كده عريض، كنترول نسحب في الفاضي، ممكن نزود الريزولوشن شويه، نعمل كده نسحب في الفاضي ونزود الريزولوشن. هاجي هنا بالالت ناكل الحته دي كده، وبالالت نبدا ان احنا نفلاتن الاريا دي بالشكل ده كده. اوكي، نطلع معانا ونبص عليه من الزاويه دي، لازم يبقى جاي لقدام شويه بالمنظر ده كده. لو بصينا عليه من الزاويه دي لازم برضو يبقى جاي معانا بالشكل ده. تمام جميل جدا. والحته اللي جوه دي المفروض ان هي تبقى داخله لجوه، ونسموث الجزء ده ونبوش ديت لبره شويه. ديت اللي بتشيل السماعات الايربودز والكلام ده، المفروض ان هي تبقى عامله زي المخده كده. اوكي بالشكل ده كده. ولو جينا بالستاندرد برش ومشينا على الحته دي كده، بعدين بالالت ناكل من تحتها شويه بالمنظر ده. تمام جميل جدا. لو نشتغل على الجزئيتين اللي هنا بتوع اللاين ده والجزء اللي جوه ده، فهاجي بالالت ناكل
الحته دي. ممكن نجيب الستاندرد برش بالالت وابدا ان انا كارف ان لاين هنا كده، تمام، لحد الجزء اللي ورا ده بالشكل ده كده. اوكي، ولو بصينا من الزاويه دي فالمفروض ان الحته دي كلها تبقى لجوه، والمفروض ان الجزء ده كده كله على بعضه يبقى واخد مبطط شويه كده. الحته اللي فوق دي تبقى مبططه شويه كده، ليها زي يعني مش هنقول هارد سيرفيس، ولكن الى حد ما يعني ما بتبقاش دائريه 100%. خلاص، لو جينا من ورا هنا كده برضو بالستاندرد برش وبالالت وعملنا كارف ان كده للجزء ده بالشكل ده كده، نيجي بالالت بالكلاي ونبدا ان احنا نعمل المنظر ده، ونملى هنا شويه كتله عندنا بالشكل ده كده، وبالالت هنا كده بالشكل ده كده، تمام، بالالت هنا كده. لو بصينا على الريفرنس اللي موجود عندنا ده هنلاقي ان هي واخده شكل الاس هنا كده، ونفس الكلام في الجزئيه دي. ممكن حتى رايت كليك على الصورة دي نعملها فليب، تمام، نلاقي ان هي واخدة برضو الشيب دوت عندنا بالمنظر ده كده. فلو رجعنا للموديل بتاعنا وجينا على الموف برش وكبرنا السايز شوية، بصينا من الجنب ده، فاحنا محتاجين ان احنا نبوش ديت لجوه ونطلع الجزء ده لبره كده، وهنيجي من هنا هنبوش ديت كده، وهنبوش الجزء اللي جوه ده تحت ده لجوه شوية بالشكل ده كده، تمام. بص عليها من الزاويه دي بالمنظر ده كده، تمام. ولو جينا بصينا من الجزء اللي ورا ده، القطعه اللي ورا دي، فاحنا محتاجين نجيب الالت ونشيل كتله من هنا كده كتير. اوكي كده، نرجع نبنيها هنا شويه كده، ممكن هنا مثلا الشكل ده كده، وبالالت هنا. اوكي، وهنا تبقى لازقه في القطعه بتاعه الراس اللي هنا دي كده. ممكن بالالت نعمل كده كده بالسموث، ونسموث الكونكشن ده، هنرجع نشتغل عليها تاني، تمام. ولكن يعني ادينا ايه مشينا حته حته. بعدين هنيجي بالدام ستاندرد ونبدا ان احنا نكارف اللاين ده معانا بالشكل ده كده. هنيجي بالكلاي برش وبالالت هبدا ان انا اكل الجزئيه دي. هنا بيبقى فيه حرف شبه الفي شويه هنا كده، احنا ممكن نحفر الحته دي جوه كلها بالشكل ده. اوكي، ونيجي من هنا برضو نحفر الحته دي كلها بالمنظر ده كده بالالت بالشكل ده. هنا كل ديت بالمنظر ده كده بالالت لحد ما نوصل لعمق كويس الى حد ما بالشكل ده. نجيب الدام ستاندرد وابدا ان انا احفر جوه، كنترول نعمل كده عشان نجنريت دايناميش تاني، ادينا موديل الى حد ما كويس. ونبدا ان احنا ايه ننعم الحته دي شويه، ونزود هنا كتله، هنا نشيل كتله، نزود هنا كتله، بعدين هاجي الالت واشيل هنا كل ده عشان يدينا حرف الفي بتاعنا اللي احنا بندور عليه. اوكي بالشكل ده كده، ونصغر السايز بتاع البرش. نيجي هنا كده او نيجي بالدام ستاندرد وابدا ان انا اعمل كده كارف ان كل الحته دي كده من جوه. هنا برضه نفس الكلام بالشكل ده كده، تمام. بعدين نيجي بالكلاي تاني وبالالت ونبدا ان احنا نشتغل شويه على القطعتين دول. ممكن بالشيفت ننعم احنا عملناه ده. اوكي، بعدين نيجي بالكلاي نبدا ان احنا نشتغل شويه هنا بالالت، هنا نشتغل نزود كتله ونبني الجدار ده. نبدا ان انا اجي هنا، مش عايز الحرف ده يبقى ليه سن كده، فانا بنحاول ان انا ايه نموت الادج ده ويبقى اعلى نقطه عندنا هي النقطه اللي في النص هنا دي بالشكل ده كده. وهنا بالالت ناكل الجزء اللي ورا ده، تمام. ونيجي بالدام ستاندرد نشيل الحته اللي جوه دي او نعمل زي حفره كده عشان الشادوز يبقى شكلها كويس كده. اوكي، بعدين لو جينا من الفيو ده فاحنا محتاجين اول حاجه ان احنا نعمل ماسك لاسو في الجزء اللي ورا ده، وهاجي من الفرونت فيو وابدا ان انا ابوش الحته دي لبره شويه كده. اوكي بالمنظر ده كده، لان هي المفروض تبقى باينه شويه يعني. ولو جينا عكسنا الماسك حركنا دي لقدام شويه كده، نشيل الماسك، بعدين سموث ممكن نسحب كنترول كده عشان ده مش هيشتغل، ونبدا نشتغل على التفاصيل اكتر شويه للاير بتاعتنا بحيث ان هي تبقى شكلها لذيذ. ممكن نماسك الحته دي بالالت هنا، نزود الفاصل ده شويه بالشكل ده كده. اوكي، حاجه بالمنظر ده. نتاكد من الموديل بتاعنا من كل الزوايا واحنا شغالين بحيث ان هو يبقى شكله لذيذ، لان احنا واحنا شغالين من فيو واحد غالبا بنعمل حاجات تبقى شكلها وحش في الفيوز التانية، فاحنا محتاجين ان احنا كل شويه نغير في الفيو ونشوف احنا عملنا ايه في الموديل بتاعنا ونعدله يعني، تمام. ممكن نيجي بالستاندرد برش وبالالت نبدا ان احنا نحفر شويه الحته دي اللي جوه. اوكي، وبالستاندرد ونعمل خط هنا كده بالالت، هنا كده وهنا بالالت. ممكن نيجي نبدا ان احنا نزود شويه تفاصيل الحته الحته دي المفروض ان هي تبقى يعني فيها غضاريف شويه كده، او يعني فيها فاتس كده،
فاحنا المفروض ان احنا نعملها بالشكل ده كده. وبالكلاي نبدا ان احنا او بالموف نبدا ان احنا ايه نبني شويه في الجزئيه دي عشان تديها شكل الودان. لو بصينا من السايد فيو نلاقي الودان بتاعتنا كده، فاحنا ممكن الى حد ما احنا حسينا احنا ميلناها شويه، فممكن نميلها شويه كده ونيجي بالموف نبدا ان احنا نشتغل على الاجزاء ديت ونبوش الجزء ده لبره هنا كده شويه. اوكي ديت ترجع لورا سنه، والبريدج او اللاين ده ممكن يخش لجوه هنا كده. اوكي وعندنا الحته اللي تحت دي ممكن نيجي بالسموث الجزئيه دي كده وبالكلاي ونبدا ان احنا نزود فيها كتله شويه. تمام. وبعدين عندنا الجزء اللي جاي من ورا ده يبقى جاي بالشكل ده. هو طبعا هنا الحته دي ما بتبقاش عريضه قوي كده، فاحنا محتاجين ان احنا ناكل منها شويه بالشكل ده كده. اوكي ممكن احنا زودنا الكيرف ده قوي، فممكن نهدي الدنيا شويه بالشكل ده. اوكي بعدين نبوش ديت كده، وممكن نيجي بالكنترول ونماسك الجزء اللي جوه. بعدين هنبوش من قدام هنا كده الحته دي لبره كنترول، وهنبوش الجزء ده لجوه شويه كده بالمنظر ده. نيجي من هنا نبوش ديت لبره. تمام. مكان نيجي بالكلاي ونملى هنا كده شويه. يعني هي المراحل دي كلها عباره عن ان احنا ايه يعني خلاص بقى عندنا البيزك شيب، نبدا بقى احنا ايه نشتغل على اللايكنس بتاعنا ونشوف شكل الودان يبقى عامل ازاي في الريفرنس، لان هي طبعا هتختلف من شخصيه لشخصيه وشكلها بيختلف وابعادها. فاحنا يعني الى حد ما نعمل حاجه ستاندرد او بيزك شويه، وبعد كده بتبداوا ان انتوا ايه تشتغلوا على الاليمنتس بتاعتها بقى واحده واحده بناء على الشخصيه اللي انتوا شغالين عليها، بحيث تطلع شبهها بالظبط يعني، ونبص عليها من كل الزوايا. ولكن هي دي الاليمنتس بتاعت الاير او الاناتومي بتاعتها بالشكل ده كده. تمام. بعد كده هنشتغل اكتر على السكالب بتاع الاير جوه الزي برش، وده تايم لابس للعمليه.
وبكده يبقى وصلنا لنهايه الفيديو ده. لو عجبكم المحتوى ما تنسوش لايك والشير، ولو عندكم اي اقتراحات سيبوها لي تحت في الكومنتس. وفي دلوقتي على الديسكورد سيرفر سبسكريبشن بيزد موديل لو حابين يكون في متابعه شخصيه معايا، لو انتم متشوقين او حابين تتعمقوا اكتر في عالم ال 3 دي كاركترز. اشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.